بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. صدقة جارية على روح المغفور لها بإذن الله تعالى، والدة الأستاذ محمد عبد الفتاح، تغمدها الله بواسع رحمته. فاتحة الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. اللهم يا حنان يا منان، يا واسع الغفران، اغفر لها وارحمها، وعافها واعف عنها، وأكرم نزلها، ووسع مدخلها، واغسلها بالماء والثلج والبرد، ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلها دارا خيرا من دارها، وأهلا خيرا من أهلها، وزوجا خيرا من زوجها، وأدخلها الجنة مع الأبرار. اللهم عاملها بما أنت أهله، ولا تعاملها بما هو أهله. اللهم اجزها عن الإحسان إحسانا، وعن الإساءة عفوا وغفرانا. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اغفر لها وارحمها، وعافها واعف عنها. اللهم آنسها في وحدتها، وآنسها في وحشتها، وآنسها في غربتها. اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم أنزلها منازل الصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، ولا تجعله حفرة من حفر النار. اللهم افسح لها في قبرها مد بصرها، وافرش قبرها من فراش الجنة. اللهم أنقلها من مواطن الدود وضيق اللحود إلى جنات الخلود، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. اللهم احشرها في زمرة المقربين، وبشرها بروح وريحان وجنة نعيم. اللهم احشرها مع أصحاب اليمين، واجعل تحيتها سلام لك من أصحاب اليمين. اللهم بشرها بقولك كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم ارزقها بكل حرف من القرآن الكريم حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل صورة سلامة، وبكل جزء جزاء. اللهم يمن كتابها ويسر حسابها وثقل بالحسنات ميزانها وثبتها على الصراط يا أرحم الراحمين. اللهم أمنها من فزع يوم القيامة ومن هول يوم القيامة، واجعل نفسها آمنة مطمئنة، ولقنها حجتها يا رب العالمين. اللهم أسكنها فسيح الجنان واغفر لها يا رحمن. اللهم أسكنها فسيح الجنان واغفر لها يا رحمن. اللهم اغفر لها وارحمها وتجاوز عما تعلم، فإنك أنت الله الأعز الأكرم. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة واغفر لها يا رحيم يا رحمن. اللهم اجعلها في بطن القبر مطمئنا، وعند قيام الأشهاد آمنا. اللهم اجعل عن يمينها نورا، وعن شمالها نورا، ومن فوقها نورا، ومن تحتها نورا. اللهم انظر إليها نظرة رضا، فإنك أنت العفو الأكرم. اللهم قها السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته. اللهم اغفر لها في المهديين، واغفر لنا وارحمنا، وعافنا واعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا وهبنا ثواب ذلك إلى روح الفقيدة الراحلة والدة الأستاذ محمد عبد الفتاح، فاغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم شفع فيها القرآن، وشفع فيها الصيام، وشفع فيها النبي المصطفى العدنان. نور قبرها بالقرآن، وشفع فيها النبي المصطفى العدنان، واجعل ثواب مرضها في ميزان حسناتها، واحشرها مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. سبحانك أنت الله الغفور الرحمن، اغفر لها وأدخلها الجنات يا رب العالمين.